السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بصحيحتكم وبخير وعلى خير يا ربي. على بالي عندي بزاف ما بارطاجيتش معكم les vidéos، الله غالب كنت مع les contrôles، القراية منها من هيه. l'essentiel هذا وين كملت اموراتي كامل، ان شاء الله راح نكون بانضباط معكم هذه المرة. c'est bon parce que القراية ça y est كملنا، هذا وين روحت لدارنا، هذا وين راني à l'aise في راسي. كما راكم تشوفوا جبت لكم هذا la recette تاع الكاطو، بما انه قريب العيد. هذه يعني انا ليا بزاف ملي درتها، mais هذا وين كنت بربي باه نبارطاجيها. تجي بزاف بنينه وخفيفة، على بها حبيت نبارطاجيها معكم. شوفوا انا الزبدة درت غير 125 غرام، ما حبيتش ندير بزاف، وجاتني كمية لاباس بها، واحد 25 هكاك 28 حبه. نتوما تحبوا ضاعفوا المقادير ضاعفوا. 125 غرام تاع الزبدة، كنت درت لها زوج صفار بيض، ودرت لها 3 مغارف تاع sucre glace، وعندي زوج مغارف كبار تاع حليب بودر محمص، وزوج مغارف كبار تاع كاوكاو محمص مليح ومرحي، وزوج مغارف كبار تاع الجلجلان اللي تكون محمصه بال bien ومرحيه. كما قلت لكم مقادير تحبوا تضاعفوا، تحبوا ديروا 250، تحبوا ديروا 500، هذيك ترجع ليكم برك. كي ديروا 250 راح نضاعفوا كامل المقادير ما عدا صفار البيض، حين تخليوه زوج صفار. كي ديروا 500 ثم راح تقدروا ديروا 4 تاع الصفار. كما شفتوني كنت خلطت كامل les ingrédients مع بعضاهم، راح ندخلهم بال bien في الزبدة. هذا الوصفة ما تحتاج بزاف la farine، parce que déjà كم شفتوا فيها جلجلان، فيها الحليب، فيها الكاوكاو، déjà دوكا يشربوا من هذيك الزبدة صافي. La farine غير وحده وحده، زيدوا بالعقل. وحاجه واحدة اخرى، هاد la pâte طيب ليه ليه في ال four، بالك وتغفلوا عليها وتتحرق لكم، شو même pas 8 دقائق 10 دقائق c'est bon تنحوها. هنايا les moules تاعي كنت استخدمت هذو les moules اللي يكونوا صغار هكا ظريفين، نتوما الشكل اللي عندكم راح تستخدموه. راح درت لهم شوية تاع زبدة وزدت لهم تاع شوية تاع la farine كما شفتوني كنت ندير هكا باه نضمنوا ما تلصقش معانا. وكما قلت لكم راهي la pâte sensible بزاف، ليه ليه لازم تعسوها وما تكثروا لهاش la farine باه ما تشيح لكمش. L'essentiel في les moules ما تخشنوهاش بزاف وما ترقوهاش بزاف هكا، وراح تعدلوها في الطرف بالموس باه كي طيب الحبة تجيكم بالطبع. وزيدوا شي هو ثاني، هي ال four ديروه 150 160 درجه ما تفوتوش. راني قلت لكم la pâte هذه ليه ليه طيب معاكم. هنايا كي كنت عدلتها بال bien في les moules تاعي، bien sûr راح نجيب fourchette وراح نثبقها هكا. كيما قلت لكم هذه الوصفة كنت درتها في العيد صغير وما قعدتش باه نبارطاجيها، ما كفانيش الوقت وكم تعرفوا. على بها خبيت الوصفة للعيد الكبير، ان شاء الله تسيوها. malgré العيد الكبير ماهوش تاع كاطوات بزاف، انا واحدة من الناس ما نحبش ندير، mais بربي ان شاء الله راح نتهلا فيكم العيد هذا وراح نشارك معكم كامل الوصفات اللي تحتاجوهم وكامل les routines. كيما قلت لكم ما كنتش قاعدة، الله غالب هذا وين قعدت لكم. ان شاء الله chaque semaine راح نبارطاجيو 3 فيديو ولا على الاقل 2 فيديو. كيما شفتوا هنا واش كنت درت لها الحشو تاعها، تحبوا ديروا كريمات واش تحبوا ديروا. يعني انا نموت على la farce هذه، نحب بزاف ال goût تاع الشوكولا والطوفيا والمكسرات، يجي بزاف هايل ما نبدلوش، نحبو ديما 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 نعاودو في les gâteaux تاعي parce que يجيني بنين هكا وما يجيش ثقيل ياسر. كما شفتوني la pâte ما حطيتش فيها بزاف سكر على جال باه ندير l'équilibre مع الشوكولا والطوفيا et cetera. L'essentiel حطيت في côté chocolat وفي côté طوفيا وحطيت عليهم bien sûr انا هنا درت شوية تاع الجوز، ومن بعد رايحة نحط وحده فوق وحده. حطوهم قد قد فوق بعضاهم باه من بعدك دير لهم الشوكولا من فوق، تجي الحبة يعني باينة معدوله ما تجيش مكرفصه. L'essentiel même si les moules اللي استعملتهم كانوا يعني هكا ظريفين بزاف صغار، كي تاكلوا الحبة تكملوها وتجي بنينه على الكيف. وسامحوني على الصوت تاعي، راني كانت نبدل الجو chaque fois، ملي نروح نمرض ملي نرجع نقرا نمرض. L'essentiel سعفو خلاص. هنايا كما راكم تشوفوا هاني كنت وجدت الحبيبات تاعي. هنايا chocolat toujours نستخدم la saveur، استخدمت لي فيها ال goût تاع البندق، بزاف تجي بنينه نموت عليها، surtout تاع البندق يعني تجي هايلة. كيما راكم تشوفوا راح ندير لهم الحبيبات تاعي من فوق شوكولا ونخليهم براحتهم، يعني حتى وين تهبط هذيك الشوكولا كامل ويديو الشكل تاع ال moule تاعنا، يعني هذا هو ال but تاعنا باه يجي الشكل هذاك تاع ال moule، على بها استخدمنا هذا. واش راح نزيد لكم ثاني؟ دوكا تبعوا معايا راح نشوفوا la déco كيفاه كنت درتو انا. راح تخليو الشوكولا تاعكم حتى تشيح كامل. كيما تشيح راح نجيب شوية تاع الكاكاو ونديره لها من الفوق. شتو هادو les ingrédients اللي درتهم كامل، شتو ال goût اللي يمدوه لكم بزاف هايل. يعني الكاطو هذا اللي في العيد الكبير بالك نهار الاول ما كانت بقات حتى حبه، parce que déjà انا ما درتش quantité كبيرة، en même temps وجا بزاف بنين. ان شاء الله نعاودو هذا officiel. l'essentiel حطيت كمية هكا خفيفة تاع كاكاو. شوفوا les goûts بزاف هايلين، البندق، الشوكولا، الكاكاو والجوز والكراميل، وزدت لهيه من الداخل درت chocolat noir ماشي كيما الشوكولا هذه اللي من برا. وخلي la pâte تاعنا خيشتو درنا جلجلان وكوكاو بزاف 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 هايلة وهشيشه وتجي على الكيف. زدت زينتها بشوية تاع البندق. تحبوا ديروا ال papier هذاك ال doré، l'essentiel شوفوا التزيين jamais حتمت انا على واحد، كيما تحبوا ديروه mais même si هذا اللي درتو انا جا باهي. دوكا راح نقسم معاكم حبيبات تشوفوها من الداخل، شوفوا كيفاه جات، يعني الله يبارك بزاف بنينه. ان شاء الله تسيوها وتعطيوني رايكم. وراح نقول حاجة، يعني جماعة الباك ديما يبعثوا لي des messages دعيونا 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 دعينا، ما عليا غير نقول لكم bon courage وما تخافوش، كل شيء يجوز، كل شيء يجوز. ان شاء الله تحسوا بالفرحه تاع الباك وتروحوا la fac وتفرحوا والديكم. دوكا ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير.